الشباب، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. هاد الفيديو هذا تنديروه من وسط القهوة. علاش؟ اليوم مشيت للمهرجان ديال تامسنا، ومن المهرجان ديال تامسنا مشيت للمهرجان ديال عين عوده باش نقول لكم الاجواء والاستعدادات كاملة اللي فين وصل المهرجان اللي غادي يتم الانطلاق ديالو غدا بجوج بهم، لا سواء المهرجان ديال تامسنا ولا المهرجان ديال عين عوده. المشكل اللي لقيت، الناس اللي متبعيني راه غادي يلاحظوا هاد المشكل اللي طرا ليا دابا. المهرجان الثالث في بولقنادل تندير فيديوهات انا ديما من وسط المحل، تنعطي المعلومات، ال plan شنو كاين، كاع الامور تنصورها. للاسف هاد الفيديو هذا تنديرو من هنا من القهوة، لحقاش داكشي اللي طرا ليا انايا في المهرجان ديال الاستعدادات ديال بولقنادل اليوم تيطرا ليا في تامسنا وتيطرا ليا في عين عوده. الكاميرا تتصور ليا، تنشعلها تتصور ليا غير الله يسلمك، تيصور ليا غير الاخر ديال الفيديو هو اللي تيبقى مشدود في الكاميرا. الجزء الاول تيتقطع، بحال دابا 6 دقائق تتمشي منها 3 دقائق الاولى وتتبقى غير 3 دقائق الثانية. الفيديو انا غادي نحطو وغادي تشوفوه، لان ضربنا فيه تماره، مشينا ديبلاسينا حتى لتامسنا. الحمد لله راه الاجواء مزيانه، كاين محرك واحد هو اللي كاين في تامسنا. بالنسبة لعين عوده فيها جوج ديال المحارب. تلاقينا مع جوج مقدمين، يعني الفيديوهات تندير فيديو ديالي انا ملي تنهضر في المحرك، والفيديو الثاني تنديرو مع مقدم. في تامسنا هضرنا مع المقدم عصام شرويط، بقى غير ال morceau الاخراني تا هو انا نحطو لكم في هذا الفيديو. وفي عين عوده تلاقينا مع المقدم البصراوي، الحاج البصراوي، تا هو بقى غير ال morceau الاخراني. الاخوان تنعتذروا منكم على هذا العطب التقني خارج عن الارادة ديالنا، وهذا ما كان. يعني راه ماشي انا اللي قطعت الفيديو لحقاش غينوضوا شي وحدين يقولوا راه واقيلا قطعتي الفيديو لحقاش فيه شي حاجة ولا. الحمد لله حنا تنمشيو عند الناس اللي تيهضروا بكل مصداقية وما تنهضروش في شي حاجة اللي هي ما تحتم علينا اننا نقطعوا او لا، غير المشاكل كاينه في المعدات. وتحية للجميع، نتمناو السلامة لكاع الصورة ان شاء الله اللي غادي تكون حاضره، لا في المهرجان ديال تامسنا ولا في المهرجان ديال عين عوده. كلشي على قبل الخيل. فتحيه للجميع. شي حوايج اللي تيخصوني انا وتنقولهم لكم، يعني اول مرة تنشوف الاستعدادات مثلا ديال هنايا ديال المنطقة ديال تماره الرباط تيديروا محرك واحد. علاش؟ لان الانسان تيستمتع بالصورة كاملين في مرة واحدة، ماشي خاصك تمشي للمحرك رقم واحد تفرج في واحد الصربه مثلا انت تتبغيها او لا تتعرفها او لا هادي، وتتمشي عاوتاني للمحرك رقم جوج. هنايا فين تيكون واحد شوية ديال الخلل. كذلك هو مثال بالنسبة لينا حنا في المجال ديال التصوير وفي المجال ديال الفيديو. خاصك تبع هذا تبع هذا، هذا تتشدو الاخر ما تتشدوش، ماشي بحال الا كان محرك واحد، يعني تتمتع في الصربه. وهذا الشيء اللي كاين. المواسم تيداروا او هاد الاحتفالات هادو تدار حتى من اجل الناس اللي البسطاء بحالنا. حنا راه كاع ولاد باب الله، بسطاء بحالنا تيجي تيدوز فيها هاد 3 ايام هادي، تدوز عنده بحال شي congé، تيتمتع فيها وتيمتع الوليدات ديالو، تيدوزوا واحد الوقت جميل من لا شيء. علاش غنقول من لا شيء؟ لان بعض الخطرات مثلا نعطيو غير مثال، اتاي السكر موجودين في كاع الديور، وموجود عند الفقير قبل الغني. اتاي الشربه ديالته هنايا ماشي هي الشربه ديال الدار. يعني كاينين شي حوايج، هذاك الشيء علاش حنايا تنبغيو اننا نجيو لهاد المواسم، وتنبغيو نجيو لهاد الاحتفالات اللي تتكون فيهم التبوريضه، لحقاش فيهم اجواء اللي هي ما غتعيشهاش في اي بلاصة، ولو وتمشي لوطيل ما عرفت شحال من نجمه ما تتعيش هاد الاجواء هادي. فيها البساطة وفي نفس الوقت فيها المتعة. فتحيه للبارديه كاملين من طنجه حتى للقويره. تحية للسراب ان شاء الله اللي غادي تكون هنايا حاضره، نتمنوا لهم السلامة، اللي غادي يمتعونا ونستمتعوا معاهم، نتمنوا لهم السلامة كاملين. وغادي نحاولوا ما امكن نضربوا شي دوره ونشوفوا الصربات اللي كاينين اللي تنعرفوهم، نحاولوا اننا نشوفوهم ونتواصلوا معاهم، ونخليوكم ان شاء الله. الافتتاح راه غدا الخميس ان شاء الله، غدا ثلاث، عفوا ثلاث غادي يكون الافتتاح، كاين ثلاث الاربعاء الخميس هو اليوم الاخير. وتحياتي الطورين والناس القبيلة ديال زعاير والوالدة والمعاضيد والودايه خاصهم يتحركوا يديروا لنا ذاك الموسم هذاك راه ثقافي، راه كاينين المهرجانات ولكن تيبقى ذاك الموسم أصلاً هذاك بعدا كاين راه le charme خاص به. وهذاك من اعرق المواسم اللي كانوا على الصعيد الوطني بعدا. كان هو ال premier بعد مولاي عبد الله امغار، وحنا كان في واحد الطبع خاص روحاني، وهذوك كانت تجي الهيبة من القصر ومن الشرفة. حنا ما فهمناش كيفاش ذاك المهرجان تركوه وتعلموا فيه بارديه وموسم زعما راه ما شاء الله. حنا كبرنا في ذاك الموسم الاجواء. نقطة، ها المهرجان الثاني، المهرجان ديال تامسنا هو الثالث، كان تيعمر هذا كل سنة، كان التنظيم ديالو زوين ما بقاش يعمر. المهرجان ديال هرهوره والمهرجان ديال الصخيرات والمهرجان ديال الصباح والمهرجان ديال الشيقة ديال تماره والمهرجان ديال عين عتيق وديال سيدي الحسن، وديال سيدي الحسن اللي كان تيعمر في تماره تا هو ما بقاش تيعمر. ها والمهرجان ديال ام عزه والمنزه، ها هما 11 المهرجان كانت كتعمر عماله تماره، شفناهم في هاد السنتين الاخيرتين تركوا. كنا قلنا ربما كان ديك الوقيته اعاده ديال الهيكله، تدوير قاطين ندور الصفيح الهيكله، هادشي مزيان، ولكن هاد العيد العرش نتمناو يكون فائدة ديال الخير ويطلقوا لينا السلطات المهرجان والجماعات حتى هما يسهروا على التسيير. ومرة اخرى من الوثاق ديال عصام شرويط، ها هو مبني في الواجهة، محلول كاع الجميع، يجيو مرحبا بكم جلسوا، راه حنا مرحبا بالجميع، جيو جلسوا الموسم ديالكم. وهذا المهرجان ديال عيد العرش مرة أخرى حنا كمقاديم وكقبيلية وكناس ديال الوداية وكناس خدام ديال السلاطين العلويين أبا عن جد، كنجددوا الولاء ديالنا والبيعة ديالنا لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. وكذلك كنشكر الناس اللي معايا في هذا الوثاق، ولد خالي هذا بلا ما نشكرو، هذا مول الوثاق، والسي سعيد جي عندنا من فرنسا أحد أعيان زعير من رماني، هذاك ولد خالي الاخر تا هو بلا مشكرو، مقدم صاحبي من دار بوعزه جاي لهنا. ونتمناو دابا يلاه بنينا وسالينا نهار كبير يكون وجوه زينين، انت عارف اللي ان شاء الله ان شاء الله. مرحبا السي ربيع، الله يدومها، الله يدومها محبة بيناتكم اخي، والله يخلي ديما الاجواء زينة بحال هكا. شوف خلاصه الامر، الله يحفظ البلاد ديالنا، امين، والله يحفظ الملك ديالنا، والله يدوم علينا نعمه ديال الامن والاستقرار والرخاء. هذا العام زين، التبن بقى مرمي في الحصيد، الشعير غا موجود، خاصنا غير نطلبوا الله. شوف الكرم ديال الله سبحانه وتعالى. ولينا العام اللي فات بحال هاد الوقيته جينا البالات من برا ب 24000 ريال الباله ديال قد الطوموبيلات، هات وما فيها بركة، ما فيها والو. دابا هو البال بقى مرمي في الحصيده، خاصنا حنا القناعة ونزكيو ونعشروا ديك البركة ديال العشور من الحبوب ونطلبوا الله، والمسؤولين تا هما الله يهديهم علينا ما يبقاوش يخونوا بزاف، يتكيسوا في الشفرة. لا ضروري يتكيسوا، حنا ما قلناش لهم لا، الخونة ضروري غير يتكيسوا، كبروا عليها، حنا غير ما يديوش الخنشه بزاف. داك الشيء اللي كاين. والله يسهل عليكم اخي، نتمنوا لكم السلامة، الله يحفظك، نتمنوا لكم الجماهير من الصعيد الوطني مرحبا بكم، والله الا كنبغيوكم لله، واللي كيخلينا نتكبدوا هذا العناء السفر ونضربوا هاد التماره ونجيبوا الخيل، وهذا هو فاش تتصفقوا علينا وتتشكرونا وتترحبوا بينا، والتشجيع والتشجيعات ديالكم. جات ضربه زينة راه فرجناكم، وجات ضربه خايبة كيطلع لنا الدم ما فرجناكمش على قبلكم، اما حنا راه راكبين داك الشيء اللي كاين. والله يسخر لكم الامور، نتمنوا السلامة للجميع الاخوان. تحياتي لهذا السيد تا هو ما تنساش ليا، مرحبا به مرحبا به، رجل في 10 رجال الحمد لله، 10 ديال الرجال. شو هاد الوثاق راه بنا غا هو. اللهم بارك اللهم بارك، الله يسر الامور.